طب يا كوكو انا هدخل انام، تصبح على خير. تنام؟ تنام ازاي يعني؟ انام فيها ايه انا؟ عشان ما اقعدش استفزك اضايقك، كله لمصلحتك. يعني انا افضل اشتغل طول النهار ويطلع عيني وحياتك بالليل تيجي تستفزني وتخنقني وعايز تنام؟ اخص عليك اخص عليك، انت بتعايريني عشان انت بتشتغلي وانا لا؟ وبعدين بذمتك انا بخنقك ولا بناكب فيك ولا بزهقك؟ تلوي بوزك كمان. لا دي لا بقى، انا بلوي بوزي؟ يعني انا هقبل كل حاجه الا حكايه البوز دي. انا اللي بلوي بوزي؟ هما اللي بيطلع منك دوت ويلطش في وشي وفي الحيطان ومبهدلني وخانقني في حياتي. يا اسمه ايه؟ انا؟ ايوه. لا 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 مش قادره اصدق والله العظيم. ثلاثه انا بقيت كتير ما ضحكتش من قلبي كده. لا انت ضحكتي. حكي كاكا. انا عندي بوز. انت موهومه، انت اسمك الشارع كله بيقول عليكي كوكو بوز. اسمعي كلامي، اسال ده انت مشهوره. كوكو مبوز، كوكو مبوز. اهو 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 قفش. ايه ده بيطول؟ انت بتطولي ليه؟ ده بيلف عليا. نهار اسود يا فلاني، عم ابراهيم بواب الحق. كوكو بوز هتموتني بطاسه.